السلام عليكم، شلونكم؟ اخباركم؟ صيام مقبول وذنب المغفور يا ربي. اللهم يرحم امي وابويا واموات المسلمين يا ربي، اللهم امين. هاي هنايا سويت سحور اول ان شاء الله ايام رمضان، سويت سحور. احنا اليوم ثلاثاء ان شاء الله. طلعت جبن وطلعت قشطة وطلعت هاي القواطي والبيض، والحمد لله والشكر. قلت خلي أحضر وياكم أول يوم سحور، إن شاء الله يعجبكم. هاي هنايا همينة طلعت سويت شوية زلاطة، رقي. تعرفون أول يوم وما حد يشتهي ياكل والأولاد والهاي، فسويت شي خفيف. هاي هنا أضيف ويا شاي هيل، شي أكيد لأن ينطي نكهة طيبة. أخليه يفور وبعدين أخدر الشاي. هاي هنا كملت الحمد لله، خلصت، بقى بس أصب الشاي وأقدم لهم إن شاء الله السحور. وأتمنى إن شاء الله الفيديو يعجبكم، ولا تنسوني باللايك والاشتراك والتعليق الحلو مثلكم. وإن شاء الله أشوفكم على خير، مع السلامة. ابقوا شاهدوا الفيديو.